عم بتصل فيك مشان الشغاله المحطوطه على الانترنت عندك. للامانه الشهاده لله ما اشرتها بيها زينه، ولو تقعدتها الساعه 5 الفجر ما تكشف نفسها وزينه. فينا نشوفها؟ انت وجه الاسئله. هذه شوفي الناس اللي انا قاعد اقول لك. في منطقة الخليج العربي يجري بيع نساء مستخدمات كعاملات منزليات عبر تطبيقات إلكترونية تستضيفها برامج جوجل وأبل. أنا والله باقي على هذا نمرة واتساب، تبيها تعطيني عبوك. سميت سوق العبيد الإلكترونية. شو بشأنك؟ شخص عنده صورته هون فور سيل. كيف حالك أخي؟ لجأت BBC عربي إلى التصوير السري في الكويت لكشف هذه التجارة الإلكترونية الصادمة والمقلقة. بما أني دفعت مبلغ عشان أستخدم هذا الشخص، معناته هذا الشخص ملك لي. هذه الفكرة اللي لازم نمحيها. وجهه بشوش طيب وراح أقول لكم الصدق يعني This is child labor, child trafficking. Sad and disgusting. إنها سوق سوداء غير منظمة تحرم النساء والأطفال من حقوقهم الأساسية كبشر وتتركهم عرضة للاستغلال وسوء المعاملة. When I stay with my madam, I sleep me and the cows. You know cows? كل ذلك بسبب عمالقة التكنولوجيا في السيليكون فالي. What they are doing is illegal. If Google, Apple, Facebook or any other company is promoting apps like these, hosting apps like these, they are promoting an online slave market. تستخدم 90% من العوائل في الكويت عاملات منازل بمعدل عاملة لكل كويتيين 2. سنت الكويت عام 2015 قانوناً جديداً يمنح عاملات المنازل حقوقاً أكثر. Together we are stronger. Mabuhay po tayong lahat. ويشدد القيود على هذا القطاع الذي يضر المليارات. لكن القانون أثار الكثير من الجدل. من ساعة ما غيروا القانون وخلوا بقى لازم يكون معاها موبايل، الدنيا باظت فيها. شلون يكون عندك خادم بالبيت ويكون جوازه عنده؟ ولا لا، الشيء الأدى والأمر إن كل أسبوع لها يوم أوف كل أسبوع. دفعت هذه القوانين الجديدة الكثيرين إلى اللجوء لقطاع جديد مزدهر يتم فيه بيع وشراء العاملات المنزليات على الإنترنت. كل ما تحتاجه هاتف ذكي من جوجل أو أبل. We have 700,000 domestic workers here in Kuwait. They are in all houses, but you cannot see them. You don't know them, you cannot recognize them, you can even call them. آن أبوندا مؤسسة سانديغان، وهي منظمة تكافح من أجل حقوق ورعاية العاملات المنزليات في الكويت. If it's life in that situation, then we will do whatever it takes to save the worker. We deal with a lot of abuse cases, like this one. She was being sold online. She was being pictured by her employer without knowing that the employer will post it online. When I see some posting like this, we immediately comment, just tell them that this is illegal. They don't realize that this is human trafficking. Nobody owns us. تظاهر فريقنا في BBC أنهما زوج وزوجة يريدان شراء عاملة منزلية. لسلامتهما لا نستطيع الكشف عن هويتهما. قمنا بتحميل تطبيق يدعى فور سيل، وهو أشهر تطبيق للسلع والخدمات في الكويت، متوفر عبر هواتف تشغل برامج أبل أو جوجل أندرويد. فينا احنا اثنين نحكي. قل له أنا وزوجتي على التليفون معك هلا.
وبين السيارات وأجهزة التلفزيون هناك قسم إضافي يمكنك فيه شراء عاملة منزلية. عندك هاي للتنازل عاملة أفريقية العمر 40 تجيد التنظيف والترتيب وتصلح للأطفال بس 700. نجرب. الو السلام عليكم. طيب عم بتصل فيك مشان الشغاله المحطوطه على الانترنت عندك. هيا تفضل. جيت على الكويت جديد انا والمدام فعم نحاول نلاقي شغاله كويسه. والله للامانه الشهاده لله ما اشياء صبيح زينه وتضحك ووجهها بشوش ولو تقعدها الساعه 5 الفجر ما تكشف نفسها وزينه. شو سبب التنازل؟ والله خايف لقدام تم شغلتها. فينا نشوفها؟ ما في مشكله. فريق BBC المتخفي مستعد للقاء البائع. ليش رقم البيت؟ سيو أي طابق؟ دي الأفريقية هاي صح؟ كيف الحال؟ السلام عليكم. حياك. شو الأخبار؟ والله هذا خدامه. اوكي. صار انت تجي. اوكي. عند الموظفين. انا اشوف انا اخلي الموضوع كله للحرمه، انا عشان كل هذا الموضوع عشان هي يعني انا عندي ما قلت زينه رساله كم 1000 واحد يجي. اوكي. ولا طقتني اصلا طقوا. شو اسمه؟ ساره احنا نناديها اسمها ما ادري شنو. بعرف هو صار. فاحنا نناديها انت السريع شنو انت السريع؟ إجازة أكيد لا. طيب وين قاعد تاخذ هذا؟ مستحيل هذا عمره ما صارت حتى لو شيء. لا اخذ تليفون ولا طبعا. باكر استغفر الله كرمت على واحد نام معاه ولا شيء. وهذه ساره. تعال. بحكي عربي. شوي شوي ها. تعال. سلام. كيف حالك؟ تعالي قاعد. ما قاعد هذه. دخنوه ولا ما؟ دخن أنا لا. دخن دخن. بدخن. بقيت مراسلتنا المتخفية في الداخل مع العاملة المنزلية. شو بسوي بالمرور شرطة والنعم فصل. ايش الفرصة؟ برنامج دشيت امس. دير بالك منه. استغربت منه على فكرة. ب 600 يبيعها ب 1000. ليش؟ انت هذه احنا بشر. انت قاعد تبيع قدامه هذا بشر تبيع انت تساومه قاعد تساومه. جواز ما تعطيه انت كفيلها. ليش تعطيه جواز؟ ما يصير. والله ما بعرف انا مستغرب انا بالنسبة لي مستغرب يعني هيك. جواز تخش عندك تجوري. اوكي. حق نظام حق تنظيف حق كل شيء. شو يا مدام؟ فضل تبيها تعطيني عربون. هو تبي تضرب انا والله داقين علي هذا نمرة واتساب وايد. طيب يلا شرفنا والله. إيه ما جانتا؟ لا يبا لا الحين بسم الله وين جنطتك؟ تبي تروح تسيد هذه؟ لا يلا شكرا جزيلا يعطيك العافيه. باي حبيبي شرفنا مع السلامة. رجل الشرطة هذا كان يعلم أنه ينتهك القانون. كان يحاول بيعنا هذه العاملة المنزلية، وكان قد صادر جواز سفرها وحرمها من إجازتها الأسبوعية. كلها تصرفات غير قانونية في الكويت. خلال أسبوع تحدث فريقنا المتخفي مع 57 شخصاً يستخدمون تطبيق فور سيل. يحتوي التطبيق على خاصية تتيح لك غربلة النتائج حسب العرق في انتهاك للقوانين الكويتية والدولية. شو بدنا نطلع الفلبينيات، هنديات، اندونيسيات، شو رأيك؟ سريلانكا، أفريقيا. كلفة المرأة الواحدة تتراوح بين 2500 و5000 دولار أمريكي. شو بشأنه؟ شخص عنده صورته هون فور سيل. إجازة بتاخذ إجازة؟ لا إحنا ككويتيين ما نخليه صراحة، إحنا مجرمين. اوكي. لا ممنوع. شنو ما يصير إجازات، ما نعطي إجازات ولا يوم ولا دقيقة ولا حاجة.
والقانون ايش بيقول طيب؟ القانون احنا ما نمشي على يمنع قانون العمالة المنزلية في الكويت عدم إعطاء العاملة المنزلية يوم عطلة واحد على الأقل في الأسبوع. الباسبور طيب بضلوا معنا ولا معاها؟ أنا اللي عندي كل جوازهم معي، ليش معاها إن شاء الله؟ متى ما تبي رحت المطار خلتني؟ كما يمنع القانون صاحب العمل من الاحتفاظ بجواز سفر عاملته المنزلية. بالنسبة للموبايل وهيك؟ لا انسى موضوع الموبايل هذا، ما اعتقد انه يعني هذا من النوع اللي مو متعلم، فاهمني؟ يعني ما بدها تتكلم مع اهلها مثلا، اذا بتتكلم مع اهلها او كذا؟ يمكن مع اهلها تعطيكم مرة في الشهر أو. هذا لا يحدث في الكويت فقط، وفور سيل ليس التطبيق الوحيد المستخدم. في المملكة العربية السعودية وجدنا مئات النساء يتم بيعهن في حراج، وهو تطبيق شائع آخر للسلع والخدمات. كما وجدنا المئات على تطبيق إنستغرام الذي يملكه فيسبوك. عم بحكيكي بخصوص الإعلان يلي شفته على إنستغرام بخصوص فلبينية. حياك الله. إيه خلاص راحت حبيبي. في هذه التطبيقات يستخدم كثير من الباعة لغة عنصرية في ترويجهم لما لديهم. الجنديات لا والله يا اختي مش نضاف، اوسخ عالم يعني للاسف. وفي معظم الحالات لم تكن النساء تعلمن انه يعلن عنهن ويباعن على الانترنت. يعني عندها فكرة ان هي حتنتقل على مكان ثاني او ما عندها مانع بالموضوع؟ لا انا قلت لها. ما قلت لها؟ ما عندها مشكلة، واحدة جاية تشتغل. هاي there. منذ 2010 أنقذت منظمة آن سانديغان آلاف النساء من عائلات كانت تسيء معاملتهن. You know, it's so sad that they are posting it together with this, you know, together with cars being selling online like this. Humana is that for sale? Yeah. Because some of the employers, when they treat you as family, they will not give you salary anymore. Yeah. Because I am a domestic worker before, I experienced a lot also with my employers. And I was 21 the moment I arrived in their house. I'm starving, but they let me work. Actually, I worked for them for a year, and then they put me in jail. Yeah, they put me in jail. في الكويت يحظر القانون حرب العاملة المنزلية من صاحب العمل. How did that happen? Because the son of my employer is harassing me before. Like traumatized already on daily basis. From the time I wake up till the time I sleep, I feel like I am traumatized. لم تتم إدانة آن بأي جريمة، ومنذ إطلاق سراحها من السجن كرست حياتها لمساعدة عاملات منزليات أخريات معرضات للاستغلال في الكويت. That is the problem with kafala, maybe. That's the problem with that kind of system, is that the employer thinking that they own already the worker, but it shouldn't be the situation. It's only the service, but not the totality of the person. وفق نظام الكفالة تحضر العاملات المنزليات إلى البلاد من خلال وكالات ثم تسجلن رسمياً لدى الحكومة. يدفع أصحاب العمل المحتملون رسماً إلى الوكالات ليصبحوا بعدها الكفلاء الرسميين للعاملة المنزلية. وفق نظام الكفالة لا يمكن للعاملة المنزلية تغيير عملها أو تركه أو مغادرة البلاد دون موافقة الكفيل. وتمكن تطبيقات مثل فورسيل وحراج وإنستغرام أصحاب العمل من بيع كفالة عاملاتهم المنزليات إلى أصحاب عمل آخرين لتحقيق الربح، وبذلك يتجاوزون الوكالات ويخلقون سوقاً سوداء غير منظمة تترك النساء عرضة لسوء المعاملة والاستغلال. هيدا نحط الإعلان من ساعة. ظهر إعلان جديد على فورسيل عن عاملة منزلية إفريقية مقابل $3,800.
الو مرحبا. هلا حبيبتي. كيفك؟ عم بتصل فيك بخصوص العامله الافريقيه على فور سيل. ايه انا شهر ونص وبنت حلال وشوشه. ما تطلب شيء وآدمية. ماما ممكن ابي سوبر ماركت؟ عاد اقول لها خلاص اوديك مع ولدي. يروح الولد اللي عمره 16 سنه يوديها الفرع اللي جنبنا. اوكي. اعراضها اللي بخابرها. ما بتظهر لحالها يعني على السوبر ماركت؟ لا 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 ما في تظهر. الولد يوديها والولد يجيبها. ما عندي سالفه الطلعه برا. لا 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 لا. اوكي بس قد ايه عمرها؟ يمكن 20 سنه. صغيره بعدها. اوكي. طب في مجال شوفها اتعرف عليه انا وزوجي هون. هو هلا حد عم نتصل فيكي. حياكم الله. شكرا. نظم فريق BBC المتخفي لقاء مع البائع. First exit. ما حدث بعد ذلك ما كان ليخطر على بالهم. انت وجه الاسئله انا عسلت. لا انا بدي اتعرف عليها. هلو. مرحبا. سوري حاطين المطبخ. الله يسلمك. الله يسلمك. تمام وانت؟ هاي. والله العظيم ما تعرف الزعل. شوفي هذا بابا هذا ماما. اسمها اسمها عربي لانها مسلمه. من غانا ولا من وين؟ انا انسى من كذا ما غانا غينا مدري شنو. من وين؟ ها؟ غينيا. اوكي. كل الناس تبي الخدم. اكيد. بس قدر الامكان نبي لها بيت خفيف. قد ايه عمرك؟ شوفي ماما هذه ماما هذا بابا. قد ايه عمرك؟ اقول لكم الصدق اترك الاوراق. اقول لكم الصدق يعني عشان ترى عمرها 16. الاوراق شيء. اوكي. بس تعرفين هناك يغيرون عشان الرزق يدزونهم. ويتيمه ما لها لا ام ولا ابو ما لها غير جده. زين فلجت الماما. صدمنا لرؤية هذه المرأة وهي تعرض طفلا للبيع. بدت الفتاة الشابة مشوشة وانطوائية. كلمة ويا ماما. Je vais te parler en français. Tu as quel âge? Combien? 16 ans. أنا كانت صغيرة وقتها بلشت شغل يفعل 15 سنة. احنا عبالنا ان عمرها 22 وبعدين لما قالت لي تعالي انت كم عمرك؟ قلت اشوف حركاتها مرح اطفال. كان طيبة عشرت لي وقالت لي انا عمرها. انتم متى بتاخذونها ان شاء الله؟ والله احنا شوي لنا يومين عم نحاول ندور على شغال، بعدين حنقعد انا والمدام نتناقش بالموضوع. واستخير والله ان شاء الله. ان شاء الله. بس نحن بنمشيها بسرعه عشان نجيب الخدامه. اكيد. وسعرها عارفينها. احنا حكينا بالتفاصيل هذه كلياتها. وجهها بشوش طيب وبراح ما تعرف كلمه لا. تساعد تقولي لها سوي اي حزه اللي تحاضر مع ابتسامه. فهذه الكبيره تعرفين تستحمل تقدر. هذه حرام هذه طفله. طيب نحن ما رح ناخذ من وقت. يلا شكرا فوزي. باي باي. مسكينة. حسيت انا شوي هيك شو انتيوز شوي هيك. هلا هي بتستحي صوتها ما بتطلع كثير بتستحي. بتوظيف عاملة منزلية دون السن 21 تنتهك هذه المرأة القانون الكويتي ويمكن أن تواجه عقوبة السجن ل6 أشهر. كما أنها صادرت جواز سفر الفتاة ولم تمنحها عطلات ولم تسمح لها بمغادرة المنزل بمفردها، وهذه كلها تصرفات غير قانونية. This is the quintessential example of modern slavery. Here we see a child being sold and traded like chattel, like a piece of property. أرميلا بولا هي مقررة الأمم المتحدة الخاصة بالأشكال المعاصرة للعبودية. We see coercion and control being exercised by the employer over this very vulnerable child. What they are doing is illegal. It is not only in violation of national Kuwaiti law, it is a violation of international human rights law and labor standards. عرضنا على آن المشاهد التي صورناها للفتاة الصغيرة. She's 16 years old. She shouldn't be here in Kuwait. This is child labor, child trafficking. بس قبل ما تجي العقل كانت عند خدمتنا بالبيت.
And they're talking in Arabic, and she doesn't understand even a single word of what they're talking about. And they're talking about her, selling her. It's sad and disgusting. بدأت آن تحقيقاً لمعرفة ما إذا كانت تستطيع الاتصال بالفتاة التي تبلغ من العمر 16 عاماً، ولحماية هويتها سنسميها فاتو. أبلغت السفارة الغينية لمعرفة ما يمكنها القيام به. She is 16 years old. She is minor. I am here in the migrant workers office. Yes, she is in Kuwait right now. And she is working as a domestic worker. And we believe that she is a victim of human trafficking. We don't have a passport, sir. تحتاج السفارة إلى اسمها الكامل كي تتحرى الأمر. Thank you very much. سألت آن فريق BBC المتخفي إن كنا نستطيع إقناع البائعة بتزويدنا بتفاصيل جواز سفر فاتو. Okay, you need to ask now for the passport to see that her papers are legitimate. How can I smoothly do that without needs her documents? زوجي يريد يشوف أوراقها الثبوتية أو جواز سفرها. هل من الممكن إرسالها؟ بعد الباسبور. كشف جواز السفر أن اسم أسرتها هو بونغونو ومكان ولادتها كوناكري عاصمة غينيا. الباسبورت خلقانة بال95، يعني عمرها 24 سنة، أكبر ب8 سنين من عمرها المضبوط. الآن وقد حصلت آن على تفاصيل جواز سفر فاتو، عادت إلى السفارة الغينية. تتجنب آن الذهاب مباشرة إلى السلطات الكويتية خشية تعرض فاتو للاعتقال لوجودها في الكويت بصورة غير قانونية. ذهبنا إلى غينيا لمعرفة ما يمكن للشرطة أن تفعله لمساعدتنا في الوصول إلى أسرة فاتو. ليس لديهم سجل يفيد بسفرها إلى الكويت، ولكنهم عرفونا على جاك، وهو شرطي يحمل نفس اسم عائلة فاتو. C'est adjudant Bongono. Je suis adjudant de police. Nous avons souvent les échos, les nouvelles des pays du Golfe là. Le comportement de ces gens vers nos sœurs africains, pratiquement les Guinéens. C'est comme ça. En tant que père, c'est pas facile. Je ne peux même pas imaginer ça, parce que ce n'est pas une situation qu'on apprécie. C'est très dangereux. قرر جاك أخذ إجازة من عمله للبحث عن عائلة فاتو ولمعرفة إن كانت العائلة على علم بوضعها. Mais ce qui est le plus important, moi, chez moi, c'est retrouver la famille. Et comment retrouver la famille, c'est promener dans les familles Bongono. بدأ البحث ضمن قبيلة بونغونو في كوناكري. On va à 36. Il y a aujourd'hui même le baptême là-bas. Donc, avec ça, on peut faire passer un communiqué lors du baptême. C'est le baptême aujourd'hui. C'est le baptême. Ah, c'est le bébé. On fait ça. Maintenant, de l'autre côté, c'est deux jours. Ah, maintenant, on a pris de négocier. Donc, on a besoin de connaître sa famille, identifier. Maintenant, on passe par autre service. On a besoin de.
Bueno, Jacob. Allons-y, vous regardez. واصل جاك بحثه بين أسرة بونغونو في كوناكري، ولكن لم يتعرف أحد عليها. تهرب سنوياً مئات الفتيات من غينيا. إنها تجارة مربحة للمهربين والملجأ الأخير للكثير من العائلات التي تحاول الهرب من الفقر. This is where they come. All those traffickers. This is their center. The girls are wanted. رتبنا للقاء أحد المهربين لمعرفة كيف يمكن أن ينتهي المطاف بفتاة صغيرة مثل فاتو في الكويت. وافق على التحدث إلينا شريطة إخفاء هويته. Nous avons une photo d'une fille guinéenne au Koweït. Est-ce que vous pouvez voir si vous la connaissez? No, I don't know her. She's very young, 16 to 17 years. If the girl is underage and wants to go to the Gulf, how would you go about that? We are going to increase their age to 21 years. Because if you don't have 21 years or 22 years, they are not going to accept you to the Gulf. It's illegal to change the age, right? Yes, we make birth certificate. We make birth certificate for you. So you have 21 or 23 years. So take that birth certificate, we go to the immigration, we make passport for you. It's not difficult, it's money. When you pay money, you get passport. Have some agents here, what they do, they can help you. Even if you have money, they will sex you, make love with you before they're helping you go to Kuwait. Got some girls, if you give them $1 million to go to Kuwait, they will say they'll never go to Kuwait. أستا. أثناء التصوير وجد فتاتين عادتا لتوهما من الكويت. Come. Yeah, this is one of the girls they put in prison in Kuwait. أنا أستا. Wait, واجد مشكلة. واجد مشكلة؟ واجد. مو شوية يا ماما، مو شوية، واجد. See this one too? Bonjour. ما في زين. والله ما في زين. بيت كويت ما في زين. واجد شغل، أنا ما أبي منك. والله؟ واجد شغل؟ واجد. ما في نوم، ما في أكل، ما في شيء. رتبنا للقاء نانا وإستر وفتاة أخرى تدعى بيبا بعيداً عن أنظار المهربين. Where they want to wake you up, they said, Haiwan. Haiwan means animal. Animal, wake up, you need to do your job. يا حيوانة يا خالة. يلا. هلا قومي. We are not lying, we are saying the truth. Yeah. Because we have a big experience about that. We see, we live. كما هو حال فاتو، كانت كل من بيبا ونانا وإستر دون السن القانونية عندما ذهبن للعمل في الكويت. L'autre fois, mon madame, il m'a frappé. Tu connais faire, non? J'entends laver les habits. Il m'a envoyé le fer là. Il me met ici. Fer, c'est chaud. Tout ça, c'est les cicatrices de cuir. And when I stay with my madam, we travel to Saudi for 3 months. I sleep where the cow are sleeping. I sleep me and the cows. You know cows? Yeah. We sleep together, animals. Really? So I asked them, why am I going to sleep here? They said, we don't have a place for you. You need to sleep there. We stayed there 3 months. When I come in Kuwait, I look like an orphan. Like a slave. So I run out because I'm afraid for my life. I go outside, I go to the police, hand over myself,
I stay in prison 3 months. But life in prison is not easy. Kuwait is really a hell. I can't even talk much because the story is too long. Because we suffer a lot. التقت بيبا ونانا وأستر في السجن بعد هروبهن من أصحاب عمل أساءوا معاملتهن. Je fais le prison 3 mois. Moi, j'ai vu les Guinéens, j'ai vraiment oui, je suis vraiment content. Je n'ai pas esclave maintenant. Je suis mon pays comme ça. خرجت الفتيات الثلاث بكفالة دفعتها أسرهن. لكن التقديرات تشير إلى وجود مئات العاملات المنزليات في سجون الكويت. Je suis allée au Koweït. J'ai rencontré une fille qui a 16 ans. Et je voudrais savoir si vous l'avez rencontrée peut-être. Elle est guinéenne. Peut-être que je connais, mais si... Parce qu'il y a beaucoup de Guinéens là-bas. Je vais vous montrer une photo. You know? No. Maybe this one go you and me leave this place. Yeah. كما أريناهم تطبيق فور سيل. Ça que le prend une photo de nous comme ça. C'est ça, Texas. Like this, with your uniform. Me, they take it twice, okay, twice. But I don't know if they're doing this to sell people online. Si je travaille ici un mois, je dois me dire, madame, c'est qu'elle m'a vendu comme ça parce qu'elle m'a vendu là-bas. Plus de 5 maisons, 6 maisons, je vais le travail. Si je travaille ici, elle m'apprend ça, elle m'amène de maison. تحمل تجارب نقلهن رغما عنهن بين عدد من أصحاب العمل مؤشرات على بيع وشراء تم عبر التطبيقات. Ça me fait rappeler que... Kuwait, c'est pas bon. Même s'il va me donner millions, je ne vais pas. The majority of migrant domestic workers, women workers, are extremely vulnerable to exploitation in modern slavery. They are in a strange environment, generally unfamiliar with the language, not allowed to communicate with their peers, and live in isolation, often with the employer. Here we see an example of how digital technology is used negatively to violate their fundamental human rights and to cause harm. تزعم كل من جوجل وأبل وفيسبوك أنها تحظر العبودية العصرية والاتجار بالبشر على منصاتها. تنص سياسة جوجل ضد العبودية العصرية على التزامها بالقضاء على الاتجار بالبشر وعمالة الأطفال بكافة أشكالها. تنص معايير أصحاب العمل التي تطبقها فيسبوك على عدم السماح بوجود المنظمات أو الأفراد المتورطين بالإتجار بالبشر على منصاتها. تفيد إرشادات التقييم الخاصة بأبل بمنع أي محتوى تمييزي بما في ذلك الإشارة إلى الدين أو العرق أو الجنس أو الانتماء العرقي. لكننا وجدنا آلاف العاملات المنزليات يتم بيعهن والإعلان عنهن بشكل غير قانوني باستخدام لغة تمييزية على إنستغرام المملوكة لفيسبوك وعلى تطبيقات تستضيفها جوجل وأبل، وذلك في انتهاك واضح لقواعدها وللقانون الدولي. عودة إلى الكويت حيث تحاول آن جاهدة الاتصال بفاتو. رغم إرسالها تفاصيل جواز سفرها إلى السفارة الغينية إلا أن السفارة لم تتخذ أي إجراء. I will ask my colleague to call the old employer to check her whereabouts. زميل آن لا يرغب في الظهور على الشاشة. السلام عليكم. عليكم السلام. مساء الخير، شلونك؟ الحمد لله.
عندنا سؤال اختي عمر. نعم. في عامله كانت عندكم اسمها منو اللي يحكي؟ عمرها الفعلي 16 سنه بس مكتوب بالجواز 24. هذه العامله. هذه من ملاوي صح؟ لا من قينيا. اللي عمرها 16 بس بالجواز مكتوب 24. كانت عندي. ايه بس حابين نعرف وين راحت الحين. ما ادري عنها اي شيء يا اخوي. انا جا حبلها مني وحولنا بالوجه حبيبي. ايه بالضبط بس ممكن ناخذ رقم تلفونه او شيء. يعني ايش رايك؟ واحد بعد سنه وياه صار بيني وبينه معامله خدم احس شلون يعني. لان يعني ما ادري شخص سويتي معاه تجاره ممكن مسجلته للحين اتمنى ذلك لان بنت صغيره وللامانه مو محصلينها يعني هي ضايعه. ما ندري والله يا اخوي. ما قصرتي. عفوا. سلام عليكم. السلام عليكم. She transferred her. She didn't give the number of the new employer. No. And she said she thinks this guy also Transferred her. Oh. الآن وقد بيعت فاتو، لم تعد هناك طريقة للعثور عليها سوى التوجه إلى الحكومة الكويتية. إنها خطوة كانت آن تتفاداها نظراً إلى أنها كثيراً ما كانت تؤدي إلى اعتقال العاملة المنزلية. في غينيا قرر جاك توسيع نطاق بحثه عن أسرة فاتو إلى مناطق الغابات الريفية البعيدة التي تنحدر منها أسرة بونغونو. Allons dans la voiture. Et je sais que ce qui se passe là-bas est très difficile. تبعد عن العاصمة ب600 كيلومتر. Dans la vie, chez toi est mieux que partout. Mais si tu es chez toi, tu fais tout ce que tu veux. Et tu es libre. Donc la liberté n'a pas le prix. Ici, là, la nuit, pour dire ça me plaît pas. Parce qu'il y a trop de trucs là-dedans. Quoi? Mais c'est la meilleure route, ça. Ça me plaît pas, quoi. Je ne souhaite même pas pour un enfant vivre la vie que les autres filles sont en train de vivre. Je ne le souhaite pas. وصلنا إلى مونغو، وهي مدينة سوق صغيرة في غاكادو التي يقطنها كثيرون من أسرة بونغونو. ويأمل جاك في أن يتعرف أحد ما هنا على عائلة فاتو. Minda jimanda vongulo. La pelede. Kanibe akwana bobisi. Tenda junai. Num reglo. Apeniduka. انتشر خبر وجود فتاة مفقودة، وسرعان ما امتلأت الغرفة بالناس. La situation est un peu poussée. Et jusqu'à présent, il n'y a pas de solution. Donc, nous prions Dieu que la famille se retrouve.
portée, mais on va continuer les recherches. On va continuer. On ne peut pas baisser les bras pour ça. في الكويت وصل بحث آن عن فاتو إلى طريق مسدود. لم يعد أمامنا خيار سوى أن نأخذ شريط الفيديو الذي تظهر فيه فاتو إلى السلطات الكويتية لنرى إذا ما كانت تستطيع المساعدة في العثور عليها. هو ضد القانون. لا يجوز له أصلاً أنه هو يتنازل عن العمل. يرأس ناصر الموسوي مكتب العاملات المنزليات ويتولى التعامل مع الشكاوى والخلافات بين العاملات المنزليات وأصحاب العمل. المفروض كان واجب من صاحبة العمل هذه ما تتداول بهذه الطريقة. أي واحد يتعامل بالمسترجع احنا قاعدين يعني نوقع عليهم العقوبات. حدد القانون العمر أنه يكون 21. في حال ثبوت أي عامل منزلي أقل من هذا السن يعاقب القانون مع عقوبة شديدة جدا اللي هي الحبس بالنسبة للمستخدم وكل من تعامل وشغل وعمل في حال ثبوت هذه العملية. عندما تبرز قضايا يتصل ناصر بأصحاب العمل وعاملاتهم المنزليات للتحقيق. احنا هذا الفيديو راح نبتدي نبحث عنه يعني. راح نبتدي من الخيط، أول الخيط يبين بعدين انتقلت من فلان إلى فلان. هذا كله مقيد يعني موجود في الأنظمة في الدولة يعني. Taking money for the domestic workers just to transfer their residency, this actually, it has been going on for a long time in Kuwait. مي التراروة محامية لدى جمعية العمل الاجتماعي وهي منظمة كويتية تدعم العاملات المنزليات. I think that the lady is not aware of this being a crime. She's not aware of it. So she did it because she felt it's normal, because she's old-fashioned, and that's how they think. نرجع مرة ثانية إلى فكرة مغلوطة إن أنا بما إني دفعت مبلغ عشان أستخدم هذا الشخص معناته هذا الشخص ملك لي. هذه الفكرة اللي لازم نمحيها، أن هذا إنسان وليس سلعة. بعد 10 أيام اتصلت السلطات الكويتية بآن. هناك خبر سار. عثروا على فاتو. We got some information that she is in the shelter already. So we are hoping that they will allow us to talk to her, and because there is information that she admitted already that she's a minor. التقت آن مع فاتو في ملجأ للعاملات المنزليات تديره الحكومة في وجود مسؤول حكومي. لم يسمح لنا بتصوير المحادثة بينهما. هناك أكثر من 200 عاملة منزلية في هذا الملجأ الذي يهدف إلى توفير مكان مؤقت لهن خلال إجراءات التقاضي الخاصة بهن أو اللواتي ينتظرن ترحيلهن. بعد ساعة عادت آن. That's how a good news, a good thing that we talked to her personally. You can see it in her face. She's so young, you know. I can sense like she's nervous. She's maybe traumatized about what happened to her here in Kuwait. فاتو أخبرت آن بأنها تقيم في الكويت منذ 9 أشهر وعملت لدى 3 عائلات، وخلال تلك الفترة لم تتقاضى سوى راتب 2 شهر فقط. She's studying in Guinea. She's in 9th grade, but unfortunately things happened. Like her mom died, and
her uncle tells her that she needs to work. She wants to go be with her family. They already tell the employers to bring all her things, all her bags, so they will bring it on Saturday. And on Monday or Tuesday, she will fly back to Guinea. بعد يومين رحلت فاتو إلى غينيا. Kuwait is one of the countries that has by far one of the most liberal sets of laws in the region protecting domestic workers. Under Kuwaiti law, it is illegal to advertise, sell, or enslave a domestic worker. But despite this legal protection, we see a domestic worker and a child domestic worker being sold in flagrant violation of law. It leaves us wondering about the extent of implementation of the laws that are meant to protect workers and whether, in fact, any employers are prosecuted for their violations of law. شنو رأيك في مواقع زي فورسيل التي تعرض خدمات للبيع؟ احنا حاليا في حرب مع هذه العمليه. الويب سايتات، الابلكيشنز اللي الشبيهه لهذا الموضوع، هذه قاعد نجهز لها صيغ قانونيه. راح احنا نخاطب نفس الفورسيل بان انت ابدا يمنع عليك يعني عرض مثل هذه الامور. حتى الآن لم تسن في الكويت أي تشريعات جديدة لمنع بيع وشراء العاملات المنزليات عبر الإنترنت. كل من الشرطي الكويتي والمرأة التي حاولت بيع فاتو امتنعا عن الرد، ولم تتخذ أي إجراءات قانونية ضدهما. كما امتنعت الحكومة الكويتية عن التعليق حول قضية فاتو. عادت فاتو إلى كوناكري. عمها وجدتها عاجزان مادياً عن رعايتها، لذا تعيش مع أسرة تبنتها. لم ترغب فاتو بأن تظهر على الشاشة، ولكنها أرادت أن يطلع الناس على قصتها. Did you understand at the time that you were being effectively sold? Businesses have a fundamental responsibility, morally, ethically, and legally, to make sure that under national law and international law, these apps are removed and they are no longer available to the market. So if Google, Apple, Facebook, or any other companies are hosting apps like these, they have to be held accountable. What they are doing is promoting an online slave market.
Ça me parle mon patron. Je pas là. Venez. Voilà. Non, d'accord, pas ici. Vous n'avez pas ça, mais. Ah, ben, ça, Et là, vous êtes. Et bah, mais. Maman, ah bah, tu es bien assis, tu es là même. ok, merci. Mais tu l'as quoi, vous? Non, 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 pas y repayer. Vous êtes tiré dans le papier. ما تزال سوق العبيد الإلكترونية مزدهرة، وما تزال عمليات بيع وشراء آلاف العاملات المنزليات على إنستغرام وحراج وتطبيقات أخرى متوفرة على أجهزة تشغل ببرامج جوجل وأبل. ما لم تفرض الحكومات قوانينها وما لم تطبق شركات التكنولوجيا العملاقة في سيليكون فالي قوانين أشد صرامة على مستخدميها، فإن هذه التجارة الإلكترونية ستستمر، تاركة العديد من النساء عرضة للاستغلال وسوء المعاملة. في أعقاب تحرياتنا أزال فور سيل التطبيق الذي استخدم لبيع فاتو قسمه الخاص بالعاملات المنزليات، وأرسل لنا هذا البيان. هذه المزاعم مروعة ويدينها فور سيل تماماً. فور سيل ملتزم بأداء نشاطه التجاري بطريقة أخلاقية تتماشى مع التشريعات والقوانين في الكويت. أبلغنا فيسبوك الذي يملك إنستغرام ما يلي: نحن لا نسمح بمحتوى أو سلوك على إنستغرام قد يؤدي إلى استغلال البشر. في أعقاب تحرياتنا منعنا هاشتاج خادمات للتنازل لأن الكثير من محتواه ينتهك سياساتنا، كما قمنا بإزالة 703 حسابات مخالفة. ولكننا وجدنا مئات الحسابات ما تزال فعالة باستخدام هاشتاجات مشابهة لبيع العاملات المنزليات. لم يرسل لنا حراج التطبيق الاجتماعي المستخدم في السعودية أي بيان. أما شركة جوجل فقالت: إننا قلقون للغاية بسبب هذه الادعاءات، مثل هذا النشاط لا مكان له على جوجل بلاي. وقالت شركة أبل: نحظر بشكل صارم الترويج لأي سلوك غير قانوني، بما في ذلك الإتجار بالبشر واستغلال الأطفال في أب ستور وعبر كل أوجه عملنا. نتعامل مع أي اتهام أو ادعاء بشأن هذا السلوك بجدية مطلقة.